السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة جبت شوية مانجا. قشرتها غسلتها الأول غسل كويس جدا بالليفة عشان التراب كله والحاجة كلها اللي فيها تطلع. وبعدين قشرتها، وبعد ما قشرتها عبيتها في اكياس الواحدة بوحدتها زي ما هي كده بالبذرة بتاعتها. وبعدها جبت شوية تانية اللي هما مستويين، رحت مقشراهم برضو وغسلتهم برضو كويس جدا. وبعد ما قشرتهم قطعتهم طرنشات كده وحطيتهم في اكياس للعصير و... وقشرته كله وركنته كله على جنب، حطيته في اكياس وحطيته في الفريزر وضبطهم وغسلتهم كويس جدا. وكده بتفضل زي ما هي من غير ما تعصريها، ما تعصروهاش خالص، حطيها قطع كده وهتبقى زي ما هي كأنك لسه جايباها دلوقتي لما تطلعها من الفريزر، بس بتبقى متقشرة وجاهزة. وشلت منها برضو بقشره. ولسه تاني هعمل لكم فيديو للحلويات والمكعبات بتاعة المانجا. آه، طالع يعني جميل جدا. و بس وقشرت الباقي بقى وحطيته في الكاس اللي هو بتاع العصير. وبعد بتاع العصير عملته طرنشات، ما عصرتهاش، عملتها طرنشات بس. حطيتها كلها في اكياس وهاتوا مانجا وشيلوها. يعني المانجا رخيصة السنة دي وحلوة وكتيرة جدا في السوق، جميلة جدا. ولسه هعمل لكم فيديو بقى اللي هو الحلويات، المانجا اللي بتشل الحلويات ومربة المانجا. بتبقى جميلة جدا برضو، بتبقى حاجة حلوة. هعملها لكم ان شاء الله بكرة كده ولا بعده. آه تخزنيها رمضان. تنفعك في الحلويات، تنفعك في اي حاجة. بتبقى جميلة، بتبقى طعمها حلو، بتبقى كأنها لسه جايباها لما بتشال في الفريزر. ليها كذا طريقة بتعمل العصير وتجيب المهلبية. هعملها لكم برضه واوريها لكم. بتتعمل مربى، بتتعمل في الحلويات، في جميع الحلويات، في التورت، في الكنافة. بتبقى جميلة بالكنافة بالكريمة، بتبقى حلوة، فبتبقى متشالة عندك موجودة طول السنة، بتعملي منها، بتبقى حلوة جدا. وبتتعمل لفايف قمر الدين برضو، بتبقى جميلة. اللي بتتعمل منها المهلبية بتعملي منها عصير. بتبقى حلوة جدا. بس انا جبت شوية عشان ما كانش عندي وقت، جبت شوية. السلام عليكم.